كلشي حيدوه، حيت داكشي تتجيبوها في راسكم، حيت ملي تيجيك الثعلبه ولا تيجيك البوهاق ولا تيجيك البرص ولا تيجيك الله يستر لك زيمه، راه ما تنفعك حتى شي حد. طنشي حبيبتي، طنشي، تنعيشو مره واحده ماشي جوج. اوكي طنشوا، ما تبقاوش تمشيو تقلبوا في تليفونات رجالكم، تتقلبوا على البلا، تتقلبوا على البلا، حيت ما يمكنش تقلبتي وما تلقاي والو، خلقي غير مصيصج صغيور، واخا غتلقاي غير مصيصج ولا شي حاجه صغيره. ما تمشيوش تقلبوا في تليفونات رجالكم، ديوها في راسكم، قبلوا راسكم، تهلاو في راسكم، كونوا زوينات وما تبقاوش تقلبوا وتلقاو العقارب. البوهاق ماشي البرص، المهم البوهاق البرص كلهم سي مشاكل يعني امراض جلديه ناتجه على النفسيه ديالنا، على الداخل ديالنا، على يعني كيفاش تنحسوا. الا حاسه تتفقسي، تتمرضي، تطعني، تتردي لقلبك، تجيك داك تتشوفي المشاكل وكلشي وتتبقاي تردي لقلبك، تجيبيها غير في راسك. تيجيوك هاد المشاكل، اضعف الايمان تجيك لكزيما، اضعف الايمان يجيك تساقط الشعر والقشره في الشعر، القشره اللي تبقاي تاكلي. وحق زعما انا هادشي تنقول لكم راه ماشي تنجبدو من راسي، هادشي راه علمي، وسيروا عند سولوا اطباء يعني دي ديرماتولوج وغادي يقولوا لكم ان الاغلبيه ديال الامراض الجلديه بسبب المشاكل النفسيه، بسبب يعني الواحد كيفاش يحس نفسيا. والله ما تبقاو، انا قلت لكم ما تقلبوش، راه غادي تلقاو شي حاجه، ما يمكنش ما تلقاوش، ما يمكنش. الا قلبتي غادي تلقاه، ما تقلبيش. تليفون راجلك خليه بعدي عليه، تليفون صاحبك بعدي عليه، تليفون خطيبك بعدي عليه، تتبقاو تقلبوا تجيبوها في راسكم وفي الاخر تبقاو تبكبكوا. حصلتو ما عرفت شنو. ايوا اختي انت اللي تتقلبي، ما تقلبيش، خليه يسرح. شي هضره ما تنفهمهاش، ما متفقاش معاك، ما بداو هذوك ديال ما متفقاش معاك وداكشي. اختي انا هكا، انتي ما متفقاش معايا، خليك سيري قلبي اختي، غتلقاي الله يعطيك وانا مالي. انا هكا دايره، اللي متفق تبارك الله، اللي ما متفقش بلا ما اتفق ما عنديش مشكل. فعلا النفسيه كتلعب دور، اكيد النفسيه هي صحه الانسان، النفسيه ديالك والتغذيه ديالك هي الصحه ديالك. كل ما كنتي يعني ناشطه وفرحانه وتتاكلي هيلثي، تتاكلي مزيان وتتاكلي اكل متوازن، كل ما كانت الصحه ديالك جيده وزوينه. عتيقه الزوينه حبيبتي، عتيقه الغزاله، اي ميس يو. داكشي راه واجد، غير اجي. هاديك ما متفقاش معاك، كيبقاو تيقولك لا والمراه ما عرفت شنو. راه شوفوا حيت دابا حنايا عايشين في واحد العصر اللي ما يمكنش تغمضي للراجل عينيه، سي امبوسيبل. الزين كتر، البياض كتر، الشعر كتر، لي طاي كترو، تبارك الله كلشي بقاد، كلشي هاكا، كلشي ولا سيغان، كلشي ولا حوته، الله يجعل البركه في الشفط واللفط، كلشي تبارك الله. لي زيكستونسيون زيدوني تاعنا معاهم، كلشي تبارك الله. العينين كبروا، حتى من شكل العينين ولاو تيتقطعوا تيتقادوا، النيوفات ولاو منقادين، الفام ولاو هكا، الوجه ولا مدور، اللي وجهها تيكون قد الكوال تيولي مدور. ايوا شنو هاد الرجال غتغمضوا ليهم عينيهم؟ سي امبوسيبل. مابقاوش كذبوا على راسكم، يا غترضاي بالامر الواقع وصافي. اللون اللي دايره في شعري انا ما دايرهش، ماشي انا اللي تندير، حيت وحده قبيله سولاتني سلطانه عطينا الرقم ديال الصباغه اللي تديري. الصباغه ما تنديرهاش في الدار، الصباغه تنديرها عند صالون مروه سبيسيال. عييت ما نقولها لكم، ما
ما درت صباغه في الدار، صباغه في الدار تهلك ليك، لا بغيتي ديري هاد لا كولور امبوسيبل، غتحيدي شعرك وعاد تجلسي لها. لا هو كلشي مقاد ونكذبوا، تتخرجوا في الزنقه تتشوفوا تتشوف. تجي قتلوني غير هذوك العائلات يكونوا خارجين مع رجالهم ولا مع خطيبها ولا صاحبها وتتبان ليها شي وحده زوينه، دابا هي شافت زوينه تدور دغيا تتشوف فيه واش تيشوف ولا لا. هو مسكين بنص ما كرهش كون داروا ليه شي عين هاد الجي يخشيوها ليه في هاد القد، ما كرهش يديروا لي شي عين هنا ولا شي عين هنا. بقات تشوفيه واش تيشوف، انا نخليه يشوف بصحتو، اش غيطرا كاع. سلطانه جاوبيني واش شفتي لاباج ديال، واش شتي نتيا غادي نخرجك. انا ما تنشوفش اختي، تكون لاباج ديال ما عرفت شكون ما تنشوفش، انا ما حرمت في الحسابات الكبار ما يخرجوا على ودي غير حير في بوزبال. يلا مادام جبتيها غادي تخرجي، باي باي نورتينا. هاد اللون مستحيل شي وحده تقدر ديرو في الدار. اين لون؟ كاين لون تقدر ديرو في الدار؟ شنو علاش تهضري؟ شرحي لي اكثر. حنا على قدر ولا نشوف عادي يا صاحبتي، عادي ماشي مشكل، نشوف كلشي تنشوف اش واقع. ياكي قالت لي وحده قتلتيني جبتيها لاصقه، بعدا انت تديريها كاينه ولا ما كايناش؟ تشوف شي وحده زوينه تبقاي تشوف فيه واش تيشوف، ومسكين هو راه شافها عجباتو ولكن ما يقدرش يتفنفن قدامك، غالب الله ما عنده ما يدير. خصهم يجيبوا لهم شي حويجات يعتصقوا لهم هنا. حاجه ماشي مزيان تهضر انتينا عامله الماسك، علاش يا حبيبي ماشي مزيان نهضر؟ شكون اللي قالها؟ فين اش من قاموس قالوها لك؟ لا حبيبي انا كاع دائما ماسكاتي تنهضر، انا ما يمكنش نسكت، ميمكنش نسكت. نهاري كلكم قلبكم طايب. يشوف مش كفست عليه، كحالت عليه داك الخرجه كحالت عليه، لا شاف مسكين كحالت عليه. ياش كاينه ولا ما كايناش؟ كاينه ولا ما كايناش؟ بزاف منكم اللي تيديروها. انا والله حتى عادي، انا شي وحده زوينه تنقول شو ترو بال الي مانيفيك، عادي اللي لقى احسن من الناس الغريبه. شعر وعينين وحجبه، ولكن بقيت هنا لداخل. نتيا كيفاش دايره؟ نتيا حلاوتك، هضرتك، ستيلك، روحك، انت ما بقاش في الجمال. غنمشي غيجلس مع واحد شويه غيهضر معاها ومن بعد يلا. كاين بزاف ديال البنات الا شتيهم تقولي واو حنايا عائلات وتنفعوا فيهم. جلسي معاهم 2 دقائق تهزي ساقك اختي وسيري في حالاتك تو سامبلومون. بدي ميرسي حبيبتي. بلاتي وحده جبدت لي البحر، ناريو في البحر واللي لابسين المايوات، راجلي اكبر. خليها اختي خلي، وانتي غادا بيها البحر اويلي. واش شنو غادي ديري ليه هذاك الشيء اللي تيديروا؟ كاينش خليه البحر هذا شوف عادي ماشي مشكل، عادي حبيبتي عادي. خذوا تكون نفسيتكم، تكون عندكم واحد الثقه في النفس، تكون نفسيتكم مرتاحه وبسلامه. واللي بغى يجلس واللي بغى يمشي. بقى قطع بالسريفه ما يمكنش، امبوسيبل. صافي بغيك راه يجلس معاك، شفتي ما شفتي، شاف ما شافش، حضيتيه ما حضيتيش، قلبتي ليه التليفون وما قلبتيش ليه، تبعتيه للخدمه ما تبعتيش، درتي عليه ديتيكتيف ما درتيش. شوفوا راجل ما تيبغي يدير شي حاجه تيديرها، واخا طيري وتنزلي، واخا ما عرفتش شنو ديري، تيبغي يدير شي حاجه ما تبقاوش تكذبوا على ريوسكم. Vive les Européens. Oui, طفروا les Européens.
راجل تيكون عنده داك الاولى، سمحي لي. شوفوا ما تقلبوش باش ما تلقاوش، ما تبقاوش تقلبوا، هو قلبي بس، ما تبقاوش تقلبوا الجوبه، تليفونات، دخلوا فيسبوك، داكشي الاخر، تجبدوا المشاكل راسكم. والمشكل ملي تتحصلوا تتقرب لكم حياتكم، ما تتعرفي واش تجلسي، واش تهضري، واش تكوني نورمال، واش تجبدي الصداع يعني انت اللي تتوحلي، انت اللي تصدقي في المشكل. exactly everywhere man shit and the world man here shit هذا طالع الزمر everywhere قالتك man is shit، طالع عليها الزمر كلشي شيت. ما كتبتيش اختي سلطانه، جبتي الحيالات قلبهم طيب. وانا تنصحكم نصيحه من اخت، والله ما تبقاوش تقلبوا لرجلكم في التليفون، والله حتى تجبدوا عليكم. ومشكل ملي تتلقاو هذاك التصويرات البروفيل ديالها هو هضر معاها في الميساج، والتصويرات البروفيل ديالها على زويناتها، تتحمق. ولا كنتي زعرا غادي تلقايها عنده شعرها كحل وحجبانها كحلين، ولا كنتي انت شعرك كحل وحجبانك كحل غتلقايها زعرا وبيضه، لا كنتي سمرا غادي تلقايها بيضه تتولول. تيجيب لك العكس ديالك واش غيدير؟ عنده ما يدير. ما تبقاوش تقلبوا، راه تتفقصوا المشكل، تتلقاو داكشي زوين وتتمشي تشوفي راسك في المرايه وتبغي تقولي على مالي انايا شنو ناقصني، ولكن ما تقدريش تقوليها. علاش ما تقدريش تقولي؟ ناقصك بزاف حبيبتي، ناقصك بزاف بارابور داك التصويره اللي في البروفيل، ناقصك بزاف. ما يمكنش انت راه تنقول والله حتى بصح، انا عارفه هادشي كلشي بصح. ما بلا ما تقولي انا شنو ناقصني، وانا يا ويلي مع مدله هذيك اللي مشيتي معاها حالتها حالنا حبيبتي، ما حالتها ما والو، زوينه بوغاصه عندك ما ديري. اش غنقول لك؟ سي كوم كونوا صافي، العقل ديالكم يتفتح، غتجيبوها في مخكم. واللي باغا نقول لي باغا تفارق ديك الساعه تنوض الشعلونه وتحيح وتخوت وديك الساعه صافي. ولكن ما باغاش صداع، سكتي وضربي الطم وما تمشيش تقلبي، حيت غادي تلقاي غير اللي يفقصك وينوض فيك البوهاق وينوض فيك الكزيمه يا اختي، انت اللي غادي تجيبيها في راسك. بقاو تقلبوا حتى ينوض فيكم البوهاق والكزيمه، الله يحفظكم. والله حتى هادشي اللي تنقول بصح، الفقصه تجيب الامراض الجلديه. ولا ولي شي مرات كيبدلوا بالخيبوع، واخا انا بالي دابا ما بقى حتى شي خيبوع، كلشي اختي زيان، كلشي الوجه تطور، كلشي العينين كبروا، كلشي الرموش، كلشي الاكستنشن، كلشي صحتي السنان بيضين، تحت مزيان. اللي ما عندهاش دارت، اللي عندها الكرش حيداتها، كلشي زيان وتكب كلشي. السلطانه بارك عليهم، راه كاينين شي وحدين غادي تسكتي ليهم القلب. واختي اش غنقول لكم، راه بصح والله حتى بصح هادشي اللي تنقول، والله حتى الحقيقه. انا مشكلتي انني تنقول الحقيقه، مشكلتي في حياتي انني تنقول الحقيقه وتنخرج لواحد فاس، هذه هي مشكلتي. المشكل اللي ما قلتيش راه العلاقه ديالو غادي تطور بلاتي وتولي براه هي الداخل. ايوا اختي الا كان على سباب سلامه. raconte-nous
رياكسيون الى لا حبيبه لا. شوفي الاشياء الشخصيه والامور الشخصيه ما تنعاودهاش وما تنقولهاش، وانا تنهضر اون جينيرال. حنا في مجتمع مغربي غالب عليه الرجل الشرقي، يعني الرجل المغربي عينيه خضرا بصراحه، عزيز عليه يشوف، عزيز عليه يشوف، كبير صغير شارف المهم عزيز عليه يشوف. تيشوف شي بنيته زوينه شي مرا زوينه ما يمكنش ما يشوفش فيها، داكوغ؟ يعني هذا مجتمع اني كومسا، جو بارل اون جينيرال. كيفاش تدخلي ليا بحياتي الشخصيه؟ نو حبيبتي، وليت غير نمره التليفون مع واحد بلاتي، ولقيت غير نمره التليفون مع وحده طلقتو، سمحي ليا ما قدرتش. ايوا شتي ها حنا طلقتيه وخليتيه ليها، باي باي. كاين شوفي انا معاك، كاين اللي ما تيقدرش يصبر، وكاين دمو بارد، كاين دمو بارد ما تيسوقش، وكاين ما تيقدرش يصوت. سا ديبون كل وحده كيفاش دايره كيفاش طبيعتها. ولكن هانتي لقيتي النمره، انت غير نمره وطلقتيه. كاين طلقات غيطراو ليها مشاكل كبار، بالعكس حنا محتاجين بحال هاد النصائح. الله يعطيهم العافيه. تتسب الله يعطيهم العافيه. عندك الحق، الرجل الشرقي واخا يكون، شوف الرجل الشرقي واخا يكون يموت عليك، واخا تكوني انت ملكه جمال، تكوني ملكه جمال الكون، داكوغ؟ تيشوف سالينا، ما تبقاوش تكذبوا على راسكم. تيشوف سمحي ليا مغاربه مخليه اهلي باش نصبر الواحد ما ناقصني والو حتى يمشي يخون. وانت بعدا باينه زوينه في هذا بوهور، انت زوينه في سميتو عليه في البروفيل. صافي معليش ماشي بسلامه، الله يعاون. غير المره الجايه اللي عاودتي تزوجتي ما تمشيش تقلبي في التليفون، سكا صاحبتي غير تطلقي ما يمكنش. كلامك معقول من اكادير، كنحبوك حبيباتي الشلحات الزوينات. انا ان شاء الله قريب نمشي لاكادير، بصح واحد خينا مزوج تعاملت معاه شي خدمه، ودابا كيديروا بيا كيدور بيا كنقول بس لمراتو. المهم طفرتي انت الا كانت مرتو متبعاني حتى هي وكاينه في اللايف، غادي تدخل غتشوفك فين خدامه وغادي تعرف شكون هو غطير شكون هو راجلها. المهم خرجتي عليه فرجتيه، تيشوف خاصك تعمليها اشهار. شوفي البنات صافي انا غادي نكسر هاد الماسك بارك عييت. هند هنودة الزوينة، ديديكاس للأميرة ميرال. شكون اختي الأميرة ميرال؟ هما جنس ناقص. شوفي هما جنس ناقص وحنا جنس ناقص بصراحة، ما تبقاوش تعايروا صافي. مرحبا بك عندنا في عقيدة ان شاء الله قريب. بغيت نستافد هنودة الزوينة. سجلي لي غادي نسجل. هادو ماني سجلي لايف هما اللي داك القنوات اليوتيوب اللي تيهزو تيحطوه بصحتكم اختي. غير حطوا غير عافاك العناوين، ما تبقوش تخربقوا، ما تبقوش تقولوا لي داكشي انا اللي ما قلتوش كاع في اللايف، داكوغ؟ حطوا داكشي اللي هضرت عليه حطوه، ولكن داكشي اللي انا ما قلتوش ما تحطوش بليز. يلا غادي تسناوني، غادي نغسل وجهي ونرجع لكم، ولا تبقاو معايا وانا تنغسل، نقطع ونرجع ولا تبقاو معايا.
عرفتي اش غندير؟ غادي تبقاو معايا حيت هادوك عرفتي دوك مسيميمات يقول لك ويلي داك الفون دو تاع عاد خرجت غسلت وجهها ودات الفون دو تاع ودات الماكياج عاد خرجت تقول لنا راه مورا الماسك. بقاو معايا باش تشوفوا كلشي على عينيكم. يلا صبروا. عرفتي هادوك اللي ما تعجبهمش العجب كاينين ويا ما اكثرهم، يا ما اكثرهم. هاتي غادي نغسل وجهي، هو باقي ما نشفش بزاف. ما بغيتش نطول بكم وعييت صافي بركه، ما بغيتش نطول في اللايف بزاف. هذا هاني قربت البنات، قربت. دابا في جبهتي نغسل جبهتي. صافي نغسلو الماسك، غنديرو السيروم، غنديرو بينك ماجيك، والى اللقاء في الحلقه القادمه. Et voilà, Bidabou. Et voilà les filles, وجهي من مورا الماسك اللي تنشفو. فوالا ما شيري كلشي قدامكم. فوالا دابا شنو غنديرو؟ شفتو النضاره اللي تيعطيه. الوغ دابا شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو لو سيروم مورا الماسك لابد سيروم. اوكي تبقى بس واحد شويه عاد تتخرج هذيك البارا. الوغ غادي نديرو لو سيروم ديالنا، نخلطوه، نديرو لو سيروم وعاد نديرو لو بينك ماجيك. ديك المره درت بينك ماجيك على السيروم لا فوالا. الوغ تنديرو نقيطه ديال السيروم ديروها لو كو وطلعوا، حاولوا ديروا بحال هكا. سي ان مودلاج ديال لو فيزاج دائما بالطلع، دائما وجه ملي تديرو بالطلع. داكوغ فوالا
وزلقت الشعر. يدتنا aussi. Voilà. Et voilà. بشرة نقية نظيفة مرطبة. غادي نديرو لو بينك ماجيك. ما ندير هذيك السقله، غادي نخليها، غندير ليها سلوفان وغنديرها في الثلاجه ونخليها حتى الغدا وغادي نستعملها. يلا نعرس. علي ها هو لو بينك ماجيك غنديرو. هي من الاحسن يكون عندكم شويته وديروها، نسيت ما نزلتها. ديروا شويه نوريكم كيفاش. هاد لو بينك ماجيك تيجي كادو مع وتيرطب اوسي الحنيكات. سي بون. شتو كلشي ياك على عينيكم، كلشي شتوه. فوالا درنا الماسك. انا ما بقيتش بيه نورمالمون 30 مينوت تنبقاو بالماسك. داكوغ 30 مينوت 30 دقيقه تنبقاو بالماسك. انا بقيت بيه غير شويه، يعني ميم با 15 مينوت بقيت معكم غير شويه. وفوالا النتيجه ديالو قدام عينيكم. غسلت وجهي قدام عينيكم. اي فوالا الطلب 07 66 86 85 21 على الواتساب. داكوغ هضرنا في المواضيع ديالنا. المره الجايه عاوتاني على غفله غادي ندير لايف واحد اخر. سلطانه تقول العمر. شوفوا نتوما شحال تعطيوني.